السلام عليكم متتبعي الكرام، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي اليوم ان شاء الله بحول الله غنديروا الفيديو الثاني اللي على لافيسيل ال جي. ما شاء الله كنتو كثار اللي تفاعلتوا مع لا فيديو الاول واستفدتوا بزاف وهذا الشيء قريتهم من لي كومونتير. ما شاء الله تقريبا واحد 200 كومونتير اللي سولتوني، وكنت كنحاول نجاوب المعظم الاسئله، واخا الاسئله بعض المرات كانت كتكون متكرره وكنعاود نجاوب عليها. هاد لا فيديو هذا كانت بزاف الاسئله اللي كنتو كتقولوا لي، البعض اللي ما جاوبتش عليها. بحال مثلا واحد السيده قالت لي كيفاش كتستفي الماعن، يعني ما عنديش كي غندير نجاوبها. النوع ديال المسائل لي برودوي اللي كنستعمل فيها، كيف فين كندير الملحه، مع العلم انني وريتها لكم في لا فيديو الاول. واحد السيده قالت لي الا بغينا نسدوها بالنسبه للوليدات ما يقيسوهاش. المهم كانت الاسئله عديده، نحاول نتفكر البعض منها ونوريكم كيفاش انا كنستف الماعن، الفرق بينها وبين اللي عاد خرجات، الثمن ديالها انا ذكرته في لا فيديو وجاتني اسئله كثيره على الثمن ديالها. هذه انا خديتها في الصيف في شهر 7، خديتها ب 7000 درهم. هذه في الصيف، دابا ما عرفتش واش نقص الثمن ديالها ولا تزاد، الله اعلم. بالنسبه اللي خرجت من مور هذه راه ما كاين حتى شي فرق، راها كوبي كولي، غير هذه فيها التاكتيل هنا والاخرى فيها التاكتيل هنا. هذا هو الفرق بينها وبين اللي خرجت دابا جديده. بالنسبه للتستاف ديال الماعن، انا هنا راني وريتكم ديك المره، راه هنا فين كنديروا الملمع، والملمع راه كياخذ لينا وقت طويل، راه ما كنبدلوهش. اللي كنبدلوه بشكل يومي هو هاد لي كابسول اللي كنحطو هنايا. انا نوريكم البرودوي اللي شريت واللي كنت كنستعمل قبل، ودرت واحد لا فيديو عند السيد اللي كيبيع لي برودوي ونصحني به، قال لي هذا هو احسنهم. انا جربته مزيان، كيخرج الماعن، انتم تشوفوا النتيجه بعينيكم. حاولت نستف لكم الماعن اللي تقدروا تحتاجوه في الشهر الكريم، في شهر رمضان، اللي كنستعملوه بشكل يومي. وكنعرفوا حنا الشهر الكريم انه الماعن تبارك الله كيكونوا كثار وشكل متعب اننا نوقف عليهم في البوطاجي. صافي، وهذا هو هادشي اللي تفكرت صراحه في الاسئله. كانت طلبتني واحد السيده قالت لي كيفاش كتستفي الماعن. المهم هنا بالنسبه انا حاولت ندير لكم الماعن اللي ممكن تحتاجوا، بحال هنايا كيف ما كتلاحظوا هذول الكيسان طوال. المهم كنتكلم على الناس اللي اول مره غيشريوها وما عمرهم ما تعاملوا مع لافيسيل. اهم حاجه السيدات او البنات او الرجال اللي عنده، فحنا الماعن كنقلبوهم، ما يمكنش غندير اليوم بحال هكا. الا درتي لي بحال هكا الماء غيبقى هنا، هي غتسالي والماء غيبقى هنا. فحتى بالنسبه لهاد الحفيرات، هاد الحفيرات هادو اللي كيكونوا هنا في الماعن، حتى الا درت لهم بحال هكا لا كانت هكا، راه حتى هنا غيبقى ليا الماء. انا دائما كنديرو هكا بشكل مائل هكا، باش حتى لا كان شي ماء كيطيح. هنا كيف ما كتلاحظوا فراها بلاصه ديال الطباصل، هذه راها بلاصه ديال الطباصل. انا غنستافد من هاد البلاصه بحكم دابا كنستعملوا الزليف في الشهر الكريم بزاف، فغنستفهم بهذه الطريقه هكا، بهذه الطريقه بحال هكذا، وحده مور وحده مور وحده، والطباصل خلاص راهم شادين بلاصتهم. هنا لي سوطاس، وهنا عفوا لي طاس، وهنا حتى هما لي طاس هادو الصغار ديال القهوه. وهنايا بحال مثلا هاد الزليفات هادو اللي كنستعملو هكا في الفلون ولا في لي سالاد هكا. المهم انا حاولت نعطيكم بعض الاقتراحات، واكيد كل سيده راه على حسب الماعن اللي عندها. راه ممكن راه ما تعمرلكش بعدا في النهار الاول، ما عدا الا كانت شي اسره كبيره، يعني الماعن اللي كتستعملي في الفطور او في السحور كنظن غيبقى لك شويه الفراغ. صافي، هادو الكيسان العاديين هادو حتى همايا، حتى هاد البلاصه هادي راه كنستافدوا منها. كيف ما لاحظتوا هذا راه كيتحيد، ممكن تحيدي كاع في مره، انا ما كنفضلش انني نحيدو. المهم هو راه ممكن راه كيتحيد من هنا وتخليه لخنطك وما بغيتيهش. انا كنستافد منه بعض المرات لا ما كانوش هادو، راني كندير بحال مثلا هاد الطبيصلات هادو انا كنديرهم هنا. بعض المرات انا راه كندير هاد الطبيصلات هنا الا ما كانوش عندي هاد لي طاس هادو. المهم كيف ما كنقول لكم انا كنعطيكم اقتراحات، وكل واحد السيده على حسب الماعن اللي عندها. فهادو بالنسبه هنا للكيسان والزلايف. انا عاده راه بعض المرات الا كان عندي حتى هنا خاوي، هذه بلاصه ديال بعد الكاميرا شويه للباب. انا بالنسبه راه كندير حتى بعض المرات الا ما كانش عندي الطباصل بزاف راه كنعس هذه
كنعس هذه حتى هي راه كنعسها، وكندير هنا الزلايف الا ما كانوش طباصل بزاف. كيف ما كتشوفوا هنايا، شوفوا هنا الفراغ شحال كاين. بالنسبه لهذا الفراغ انا ما كنقعدش هادو باش ما يكونش الضيق، كنخليه بالنسبه بحال هكا الغطاء ديال شي حاجه، انه كيكون حيت السمك ديال هذه ماشي هو السمك ديال الطبسيل، السمك ديال هذه عريض، فانا كنخلي ما كنخلي هذا الفراغ هنا باش هذا يدخل ليا، لا بالنسبه لهذه ولا بالنسبه لهذه كيف ما لاحظتوا فاش جبت صافي. وهنا الطباصل العلو ديالهم هو اي تفصيل غيجيك، ولكن بالنسبه الى كان تفصيل ديال 40 وهذا الكبير، الاهم هما هاد الرشاشات هادو، انها ملي تجي الدور ما تقيش التفصيل. هذه ضروري هاد المساله تردوا ليها البال. هذا التفصيل هذا ما يكونش يحبس لينا هاد الرشاشه ملي تكون كدور وكتضرب الماء، فما بها باس الا كان التفصيل كبير ندوزو هكا في البوطاجي بيدينا. بالنسبه لهنا كيف ما قلت لكم دائما هكا الكاسرونات هكا متكين هنا لتحت صافي. والكوكوط كانت واحد السيده قالت لي راه ما كيخرجوش زوينين، فاش غنقول لكم اللي ما كيخرجش زوين راه هي هاد لا ماشين هادي راه ما كنديروش فيها اينوكس، عفوا الالومنيوم الاخر اينوكس هو اللي كنستعملو، هاد لينوكس هو اللي كنستعملو انا. هاد لافيسيل هادي راه كندير فيها حتى البرمه، راه حتى البرمه كندير البرمه هنا والكسكاس ديالها هنا، وراه كتهز ليا البرمه ديال 6 يطرو راها كتهزها. هذه حتى هي الكوكوط ديال 6 يطرو اللي انا منزلاها هنايا راها كتهز حتى هي، كنديروها بشكل مائل ما تشد ليناش الماء. وكيف ما قلت لكم بحال مثلا دابا انا درتها هنا وبقات لي هاد البلاصه مثلا واحد الكاسرونه صغيره، راه ممكن ندير انا كاسرونه هنايا، راه ماشي مشكل حيت الماء راه كيضرب، راها عندها 4. نوريكم كيف ما شفتوا راها عندها 4 ديال هاد لي بغا هادو اللي كيضربوا الماء، يعني راه واخا نزيد حاجه هنا راه الماء كيدور وكيضرب لا في الكوكوط ولا في هنايا. ولا ما كنتوش عاوتاني عندكم هاد الغطايه ديال الكوكوط وداك الشيء، راه هذه حتى هي كترجع فين نديروا هنا الطباصل وما كاين حتى مشكل، راها كتشد لينا الحجم ديال التبصيل اي تبصيل كيف ما كان نوع. وحاولت ندير لكم حتى المقله حتى هي بانها راها كنستعملوا حتى المقله صافي، راه حتى المقله حتى هي كنستعملوها ما كاين حتى مشكل، يعني اي حاجه عندك والا راكي كتستعمليها. دابا انا غنخويها باش نوريكم الداخل. بالنسبه للسيده اللي كانت بغات كيف كدير الملحه، ونعطيكم واحد الحاديه اخرى عاوتاني انا عا كنحط هنايا. المهم انا غنحيد هذا باش هكذا يبان لكم. بالنسبه للملحه ها هي بلاصه الملحه منين تبغيو ديروها راه المهم كتعطينا هي ديال مكتوبه فيها كيلو ولا يطرو ولا هذا واحد القرعه، ما غنديروش فيها هي نيت هذيك القرعه الماء وحنا نخلطوها في القرعه عاد نكبو، لا هزوا القرعه ديالكم هي راه كتكون حبيبات. الملحه راه ماشي الملحه اللي كناكلوا، الملحه خاصه بلا فيسيل، كنحلوا هذه وكنكبوا هذيك الملحه راه كيكون فيها واحد كيكون خاص بها. ها هو هذا راه كيكون خاص هنا كنديروه وكنكبوا الملحه. ملي كنكبوها عاد كنجيبوا الماء اللي غنخلطوها به، حنا كنكبوه حنا كنشوفوا حتى كيوصل لينا واحد المستوى الماء. هنا لا حليتوها راه يوصل واحد المستوى. واحد المساله ضروريه سدوها مزيان، ما خاصهاش تكون ما مسدوداش مزيان وانتم تخدموا لا فيسيل ويدخل داك البرودوي اللي كنخدموا به لهنا، هذه سدوها مزيان. وواحد المساله اخرى عاوتاني اللي هي هنا في كل غسله خاصكم تحيدوا هذا، راه كيتحيد وكيتنطوايا كيف ما كتشوفوا هنا عندي هنا راه واحد هذه ديالاش هذه التيكيت ديال اللي كتكون في الطباصل وفي الكيسان اللور اللي كتكون هنا بحال مثلا هذه اللي كيكون فيها الكودبار وداك الشيء مع الماء والسخونيه وداك الشيء راه مع الغسيل كيزولوا حيت كيكونوا ملصقين. راه هي هذه اللي هنا راه يمكن تحيدت من شي تبصيل، فلهذا هذه ضروري تنيطوايا في كل غسله، يعني في كل غسله ملي نخرجوها ونرتبوا المواعن ديالنا نيطويو هذه. فكان هذا هو الشرح الكافي كنظن على الاسئله اللي كنتو قلتوا لي. فبالنسبه للسيده اللي كانت سولتني على كيفاش نسدوا لا فيسيل هكا على الوليدات ولا شي حاجه،
فها هي مكتوبه هنا فيغوياج، فكنبركو على هادو هكا بجوج واحد 3 سكوند بهذه الطريقه هكا صافي. وراها كتسد وكتكتب لينا هنا سي ال، هنا سي ال كتكتب لينا هكذا بانها راها تسدات. بالنسبه للبرودوي فانا هنايا هذا هو البرودوي اللي كنت كنستعمل في الاول. ها هي ديك الكابسول ديالو. ممكن الا بغيتو هذه ديروها وما تاخذ لكم شي وقت نتوما مزروبين، راه ممكن نحيدوا هذا البلاستيك، داك الوقت اللي غتاخذ الماكينه في التحييد هذا البلاستيك نحيدوه حنا ونديروه. ماشي كي بغيتو بحالي انا صراحه ما كنحيدوش، كنخشي نيشان ما كنحيدوش. وشريت هذا مؤخرا، هذا نصحني به اللي كيبيع هادشي لي برودوي هذا. فهذا انا شريته ب 100 درهم، هذا فيه 45 غسله، هذا سميتو. وهذه هي الباستيه ولا الكابسول ديالو كتكون على هذا الشكل. هذه راها هذه ما فيها ما يتحيد، هذه راها ماشي بحال هذه قاصحه، كتحسوا بها قاصحه يعني ممكن حتى لا حيدنا الغشا وحطيناها ماشي مشكل. بالنسبه لهذه لا، هذه فيها كيف ما كيقولوا 3 في 1، فيها الملمع واللي كيغسل مزيان، وهذا 3 في 1. ولكن هي راه بودر يعني ما نقدروش نحيدوا الميكا ديالها، هذه كنخشيوها هكا مباشره. غادي نوريكم انا كنت سجلت معها كيف ما قلت لكم في بدايه الفيديو، نشوف الا كان باقي عندي صراحه، حيت سجلته قديم وكل نهار كنقول غنسجل وما كيكتبش. اليوم اللي ان شاء الله حاولت نخرج هذا لا فيديو من الضيق، باش حيت كنتو ما شاء الله تبارك الله العديد اللي تابعتوا لا فيديو وتفاعلتوا معاه، ما شاء الله راه وصل ل 10K دابا. كنتمنى هذا لا فيديو حتى هو يوصل ل 10K بكم. وانا ظهر الاشاره اي استفسار واي حاجه بغيتوا تعرفوها على لافيسيل ما عليكم الا تكتبوا لي في الكومونتير لتحت، وانا غادي نجاوب على القدر المستطاع. واللي ما قدرتش نجاوب عليها نعاود ندير لكم فيديو ان شاء الله بحول الله. الى هنا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو قادم بحول الله.